مكعبات ل3 مكونات من دون فرن. وصفة حلا سهلة كتير وسريعة، بيطلع معنا هيدا الشكل الحلو، طعمة كتير لذيذة والطريقة من أسهل ما يكون. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بيلزم لنا لوح وزنه 220 جرام من الشوكولا، منضيف عليه نصف كوب كريمة خفق، الكريمة السائلة للحلويات. بدنا نحطن على حمام مائي، والمي ما لازم تكون كتير عم تغلي تحت الشوكولا حتى تضل الحرارة ناعمة عليهم. ما بدنا الحرارة تكون كتير قوية، بدنا حرارة خفيفة بتكفي حتى يدوب بهيدا الشكل. بالصينية اللي بدنا نعمل فيها الحلا منحط ورقة زبدة حتى بعدين نرفع الحلا بسهولة ونقطعه، ومنحط أول طبقة من البسكويت السادة، وفوقها منحط طبقة من خليط الشوكولا والكريمة اللي دوبناه من شوي. فيكن تستخدموا أكيد أي نوع شوكولا متوفر عندكن بس يكون صالح للتدويب. وهيك منوزعهم، منحاول نوزع على الأطراف، نوزع على كل الجهات بالتساوي، ومن بعدها منشكل طبقة تانية من البسكوي. نرجع كمان منكمل بنفس الطريقة ومنعيد نفس الترتيب، نرجع منحط صوص الشوكولا ومن فوقها كمان طبقة من البسكوي. وهلأ على الفريزر 15 دقيقة حتى تتجمد شوي وتصير سهلة بالتقطيع أكتر، بس ما تكتروا وقت كتير حتى ما تتفرز وينتزع قوامها. وهلأ منقطع شوي شوي، ومنقطع كل القالب حتى يصيروا كلياتن قطع متل بعضن. هيدي وصفة مكوناتها قليلة، وبس يكونوا المكونات قليلة هيك فيعني لازم يكونوا كتير طيبين حتى يعطونا نكهة لذيذة. كرمال هيك نوع الشوكولا اللي عم تستخدموه بهالوصفة لازم يكون كتير طيب وكتير لذيذ. هلأ بدنا نغلف القطع اللي عنا. عندي هون كمان لوح تاني من الشوكولا وزنه 220 جرام، كمان بدنا ندوبه على حمام مائي بنفس الطريقة حتى يدوب بهيدا الشكل، ومننزل فيه القطع. منغلف القطعة بشكل كامل ومنرفعها منحطها على جنب على شبك أو على ورقة زبدة حتى يرجع يمسك قوام الشوكولا من جديد. وهيك بتكون خلصت وصفتنا. شايفين طريقتها كتير بسيطة، بتخلص معنا بوقت كتير سريع، بتعطينا شكل كتير حلو. وهيك حلويات كتير سهلة ففيكن تعملوها مع أولادكن، فبيكون كمان نشاط قبل الأكل. إذا ضل عندكن كمية شوكولا دايبة فيكن كمان تزينوا الوجه من فوق بهيدا الشكل بخطوط سميكة أو رفيعة حسب الرغبة، كمان هيك بيضيفوا شكل حلو على الحلا. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكن. صحتين وهنا.